اذا عندك واحد صديق صالح وما يكرهك، فعلا يحبك وما عنده انانيه، ما له نيه يسقطك، اخذه على صفحه، قل له: فلان، انا احبك وادري بيك انت مؤمن وصالح وخوش انسان، بينك ما بين الله شنو الصفة المو زينة عندي؟ خاف انا غافل عنها. بهذا حالي. بيها عيب يجوز انا اغفل عنها، يجوز انا اغفل عنها. انت اخوي، مرايتي، المؤمن مرآة. شنو يعني؟ انت مرايتي، يعني انا اشوف روحي بيك، تعال انصحني. اصحاب الائمة كانوا يروحون للائمه، يقول له: عظني يا ابن رسول الله، لقد قسى قلبي، اعطيني موعظه. هسه انا اشوف لي صالح، انسان متدين، ارافقه، اقول له: فلان، ما تعلمني الدرب شني؟ اريد امشي بدرب الله، اريد ازكي نفسي. الانسان بلا تزكيه نفسه لو جمع علوم الاولين والاخرين ما انتفع شيئا.